صباح الخير على كل اللي شايفيني وسامعيني دلوقتي من خلال صفحتي الحدوتة على موقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك، وكمان على صفحتي على اليوتيوب على قناتي باسم حاتم النجار. معاكم حاتم النجار، حلقة جديدة النهاردة عن الحدوتة الاقتصادية اللي شاغلة دماغ الناس كلها دلوقتي. أحسن حل للمشكلة الاقتصادية اللي فيها المجتمع دلوقتي، أحسن حل هو ترشيد الاستهلاك. يعني حضرتك لو كنت بتستهلك أي سلعة أو أي خدمة برتم معين بأسلوب معين، لو سمحت الاستهلاك يقل. ليه بنقول الكلام ده؟ الكلام ده خاضع لقوانين اقتصادية. القانون الاقتصادي بيقول لك ايه؟ في حالة ان الطلب بتاع المستهلك اقل من العرض بتاع التاجر نظرا لاختلاف السعر، ايه اللي بيحصل؟ المستهلك، لو حضرتك او حضرتي او اي حد بيسمعنا دلوقتي، المستهلك يعمل ايه؟ يقلل رغبته او احتياجه للسلعة دي. بدل ما كنت بتستهلك 10 وحدات، استهلك 7 وحدات 6، قلل استهلاكك. يقوم التاجر يخاف، الحاجة ام 20 جنيه يخليها ب15، يخليها ب10، يقلل السعر. عايز يبيع، هو مش عايز يخسر، على الاقل يبيع بسعر التكلفة، على الاقل هامش الربح هيكون قليل. هم كل التجار او مش كلهم، هنقول غالبية التجار دلوقتي في نوع من الطمع او احتكار السلعة، والدولة مش بتناشد، لا بتحارب الكلام ده. انا النهاردة هنعمل ايه؟ عليك انت كمستهلك اول خطوة ترشد استهلاكك. الحاجة غالية عليك وعليا وعلى الناس كلها، اعمل ايه؟ ارشد استهلاكي علشان السعر ينزل، يحصل توازن في السوق ما بين الطلب والعرض. يوم التاجر يكسب وانت تشتري سلعتك بسعر معقول، بسعر كويس، وكمان ضيف على كده هيحصل توازن في السوق ما بين الطلب والعرض. وده اهم حاجة. احنا لو بصينا كده في العوامل المؤثرة في الطلب او في العرض، هتلاقي بند الاستهلاك من البنود المهمة. أذواق المستهلكين، يا أخي السلعة في حاجة اسمها السلع البديلة. بمعنى يعني مش لازم التلفزيون يكون من ماركة عالمية، ممكن يكون ماركة درجة تانية، ولكن برضو السلعة بتأدي نفس الغرض، سعرها قليل. أنا معاك إن الجودة قليلة، ولكن في المقابل سعرها قليل على قد ميزانيتك. هنتكلم كتير في الموضوع ده، بس انا كنت مبسوط معاكم النهارده جدا. يعني اول مره اتكلم في موضوع الاقتصاد. انا ما بتكلمش في الاقتصاد كتير على فكره، ولكن الموضوع ده في ايدينا احنا. تنظيم وترشيد الاستهلاك هو اللي هيظبط السوق، هو اللي هيحصل توازن ما بين الطلب والعرض. هنتكلم كتير. لو عايزين اتكلم في الموضوع ده اكتر اكتبوا في التعليقات كده، ويا ريت يعني لايك وشير واشتراك في القناة. كنت معاكم حاتم النجار، ومبسوط جدا اني كنت موجود معاكم.